دي بتبقى فلاجد، يعني بتبقى مثلا لو حد فجأة مثلا كان عنده 10,000 فجأة بقى 100,000 في أسبوع، دي في حاجة حصلت. طب لما مش تتخضيش مظبوطة. بقى لما انا يجي لي 100,000 بس لو كريم ريحان ممكن، لان هو محبوب ما شاء تتخضيش. هو الله. بقى كريم ريحان دوت آه، اوفيشال ده محبوب. اكيد ده هو محبوب في بس. العماره دي بس، والعماره دي مفيش غير شقتين هم اللي ساكنين الحقيقه. يلا ماشي الحمد لله. البحر والطاقة الحلوة. بس كده. بلادي بلادي. خلى داخل ما توقعتهاش الدخله داخله ما مفاجاه. تضحكش عليا. عارف ليه؟ لان دي حاجه من الحاجات الكومن اللي بيني وما بين الجست بتاعنا النهارده. اللي طابور هي؟ الصباح. ايه ندى عنان كانت معايا في المدرسه واحنا صغيرين. يا سلام. طبعا. ايه ده كنتش اعرف. حصل ولا ما حصلش؟ حصل. ندى عنان يا باشا تبقى اول، بس وقفيني عشان انا ساعات بفتي في البودكاسترز، بفتي كتير. اتفضل. ندى عنان تبقى اول مصريه، لا تاني مصريه. عربيه. يا جماعه النهارده احنا حلقتنا انستجرام، كل ما هو له علاقه بالانستجرام. عندنا الهيد اوف كومز او الهيد اوف كوميونيكيشنز او رئيسه العلاقات الايه بقى، العامة. رئيسه العلاقات العامه. يعني لو عندك اي مشاكل في الاكونت بتاعك ندى تحلها لك. انا واخد بالي ان المدرسه دي طلعت وحوش. كنا مع بعض في سنه كام بقى؟ لا كنا مع بعض كتير، يعني احنا كنا مع بعض من واحنا صغيرين لحد ايه، رابعة ابتدائي. يعني 4-5 سنين مثلا. 4-5 سنين ولا من كي جي 1؟ تاني من كي جي 1. يعني 6 سنين. احنا اصحاب طفوله. بالظبط. شفت اصحاب الطفوله فيرست فريند. لا وفي معلومة مهمة لازم تقولها له. ما دام فتحت موضوع المدرسة، ما احنا لازم نفتح موضوع كان المدرسه شكلنا مختلف جدا. في برضو كانت يعني انا هحاول، احب اعرف كنتوا عاملين ايه. انا هحاول بس ما وعدش. هحاول احط صورتنا في السكرين ده دلوقتي. لازم على فكره. يعني أيوة. هنا، لا اكشلي هنا لازم في والله. الاديت نظبط. لازم والله فعلا. كان شكلنا مختلف. هي كان شعرها، انا فاكر ان شعرها كان طويل جدا وبلوندش، اوكي. وكانت دحيحه اوبviously. يعني البنت بص بقت عامله ازاي. يعني احنا هنحكي انت بتعملي ايه وهنتكلم معاكي، بس بنشوق الناس، هنحب نشوق الناس قبل ما نبتدي. طبعا. وكان شعرها طويل وكانت دحيحه وكانت بتقعد في اول ديسك، وكان اسمها مميز جدا، ندى عنان. ما كانش حد عندنا اسمه كده. مفيش حد لحد دلوقتي اسمه ندى عنان. صح والله اسمه لبستش مميز حد. جدا. كل الناس اللي كانت قاعده في الديسك الاخير دلوقتي ايه بتنفسني. بقول لك اهو. اخبارك ايه؟ كله تمام الحمد لله. ويلكم تو ايجيبت. ثانك يو. انت مش عايشه في مصر؟ انا مش عايشه في مصر، بس باجي مصر كل سنه. حلو قوي. بالك قد ايه عايشه فين؟ 12 سنه بره في دبي، قبلها عشت سنه في السويدن، وقبلها بقى سنه كده قضيتها ايطالي وكام بلد تانيين. ايطالي؟ بتتكلمي ايطالي؟ ولا كلمه. كلامي سويدي؟ بس ولا كلمه. هقول لك المشكله في ايه. في اي بلد عربي احنا بنروحه ليه مش بنتعلم اللغه بتاعته بسهوله، او مش بنلقط كلمات، لان كل الناس بتتكلم وتفهم مصري. صح. كله فعلا بيحب المصريين جدا، بيحب الدراما المصريه جدا، فكله بيتكلم معاك مصري، فعمرك ما بتعرف تتعلم اللغه بتاعت البلد. عشان كده دايما تلاقي المصريين الوحاد اللي ما يعرفوش لهجات تانية كتير يقولوها. ده صح. لكن هتلاقي اللبناني مثلا بيعرف يتكلم مصري، بيعرف يتكلم سوري، بيعرف يتكلم اردني جدا. احنا المصري مصري يا باشا. هو انا فيني احكي لبناني بس ما قاليش جلاده يعني هلا. لا بس هو برضه باسل على فكره مش عادي. باسل عنده كده بيطلع له لهجات غريبه وكتيره ممثل ما لازم. لا المفروض تبقي عارفه، يعني لو احنا اصحاب المدرسه واحنا عيال صغيره، بس انا نصي مصري ونصي اردني اصلي فلسطيني. يس. بس الحقيقه ما بعرفش اتكلم اردني. ايه ده فعلا؟ بس بتعرف تتكلم لبناني. عشان انا عشت سنتين في لبنان وانا بصور اكس فاكتور. ف بنزل بقى بروح البقال وباجي وكده. بس الاردني اعرف، بس يعني لما بتكلم قدام اردنيين اللي هو بيقفشوك على طول. حكوا. لا اللي هو اخص نسيت بلدك واصلك. لك يا عيب الشوم بس. تحس انت فتحت MBC 4. بس ليه ما كنتش بتتكلم مع باباك، وما كنتش بتتكلم مع قرايبك؟ عشان انا مولود في مصر وعشت طول عمري في مصر، وماما بابايا كان بيسافر كتير قوي، وماما هي اللي معانا 24 في ال 24. ماما I love you. بس فاحنا كلنا، حتى بابا بقى يتكلم مصري الله يرحمه يعني. فكان كده يعني. فالاردني ضاع.
نرجع بقى لنجمتنا النهارده. ايوه اولا يعني مش عايز اقول لك قد ايه اللبس حلو وقد ايه الشياكه. لا في شياكه اظن مغربة. باين. انا جايه اشرفكم وشرف مصر. انت مشرفانا ومشرفه مصر، لان هي دلوقتي المصريه الوحيده اللي شغاله في انستجرام، صح؟ دلوقتي اوكي dedicated. هو ده بقى دلوقتي ده التويست. هي طبعا يعني انستجرام انتوا زي ما انتوا عارفين هي جزء من شركه اكبر اللي هي ميتا، فيها كذا اب وكذا تكنولوجي. فانا الوحيده دلوقتي اللي مسؤوله 100% هنا في ريجن مصريه عن انستجرام. فانت ماسكه افريقيا والشرق الاوسط وتركيا بالظبط. يعني عندك افريقيا وحته من اسيا وتركيا بالظبط، الشرق الاوسط يعني. نجحت في الجغرافيا يا دوبك يعني هيد اوف كوميونيكيشنز. بالظبط. طب قبل ما نتكلم عن انستجرام ممكن نرجع بقى نتكلم عن ندى عنان. اتفضل. انت كنت في بي كارنك لانجويج سكول. بالظبط. فاكر النشيد بتاعها ولا لا؟ كانش ليها. انت عارفه كان بيقعد ورا انا انت عارفه ان انا قبل الحلقه كنت قاعد بحاول افتكره عشان ابتدي بيه بدل بلادي وبعدين ما لقيتهاش فقلت ابتدي ببلادي. ولا انا فاكراه، لان انا بس مسكتها كان برضو فيه. وانا صغيره. اكيد كان فيه. انت كان عندك نشيد في طبعا. ايه بقى؟ انا كنت في البي بي سي. ايوه عارف عارفهم بتاعت الصيع. يا صيع. انا نقعد نحقد عليكم. بس مش هقول النشيد ليه؟ بس النشيد تعبان قوي بصراحه. على قده. بي بي سي ماي سويت هوم وبتاع وحاجات كده. او ماي جاد. هبقى ابعته لك في مسج. ماي سويت هوم. بيتي اللذيذ. بعد المدرسه رحت جامعه ايه؟ عملتي ايه؟ درستي ايه؟ رحت جامعه مصريه ناشونال. كنت في عين شمس وكنت بدرس انجلش ليترشر، اداب انجليزي. كنت عايزه اطلع ناقده ادبيه. ايه ده؟ يعني ماشي. عشان بس تبقى عارف كنت بموت في الادب والدراما والنوفلز والريدنج اند رايتنج والكلام ده كله، ستوري تيلينج. وده يعني دي كانت البدايه. بعدين قلت ان انا خلاص انا اول لما هتخرج هبتدي ان انا بقى فولو ماي باشن، وانا عايزه فعلا ان انا اعمل حاجه كده اللي هو ابقى طول النهار والليل ابقى بقرا في نوفلز واطلع بقى الكاركترز دي اتصرفت كده ليه، المواقف دي حصلت كده ليه، الكلام ده كله. بعدين اول ما اتخرجت على طول انا ابتديت اشتغل بصراحه من وانا في الجامعه. يعني if I backtrack شويه، انا ابتديت اشتغل من وانا في الجامعه، يمكن تانية جامعه. و I fell in love with the corporate world. يعني كواحده حبيتي الشركات. طب والادب والشعر هقول لك بقى الموضوع يعني جوزتهم لبعض ازاي. حلو. بس بصراحه انا ابتديت اشتغل فعلا وانا يمكن عندي 16 او 17 سنه. كنت بشتغل في ايفنتس، حاجات بتحصل في مصر، بنزل مثلا فيها تبع شركات ماركتينج الكلام ده كله. وكانت يمكن شركه كبيره جدا جدا، هي كانت اول واحده اشتغل معاها بارت تايم يعني كواحده في الجامعه. وكان ايفنت لونش عندهم كبير قوي. شفت بقى موظفين وطالعين بقى كده يعني جايبين الكوفي كابس الصبح وبتاع القهوه بتاعتهم. انا حسيت انا عايزه ابقى الشخص ده. اول واحد إيه ده؟ اسمعه بيقول كده والله العظيم. انا كل الناس بتستغرب ايه اللي انت جدا. بتقوليه ده؟ انا نفسي ابقى موظف بقى. يا رب. وشفتهم ماسكين الشاكوش وبيهدوا في الحيطه وحسيت ان انا عايز هو ابقى انا ده. الشخص ده. كوبايه القهوه دي ايه ده؟ دي بتاعتي، دي ده هتبقى بتاعتي في يوم من الايام. حلم غريب غريب جدا صح؟ This podcast is powered by VOO, a mart in an app. يمكن بقى ساعتها ده كان موقف شدني يعني. بس فعلا انا عجبتني القصة كلها، حبيت قوي. كانت تك برضو، فكان عجبني قوي حتة ان ايه ده تكنولوجي جديدة والناس كلها مبسوطة بيها واكسايتد بيها، وان الموظفين دول يعني هم المسؤولين. كانت شركة إيه؟ يعني بيعملوا ايه؟ كانت مايكروسوفت. أوكي. وكان اللانش بتاعها كان اكس بوكس. كان اول يعني مرة. انت بتتكلمي على حاجات كبيره، انت حسستيني ان هي شركه جيل زحلقه لا. وبيعملوا سايبر جيمز. لا هي كانت مايكروسوفت، كانت اول شركه. وكانت تمام ان يبقى حلمك تشوفي مايكروسوفت والناس داخلين بالكوفيه، مش الكوفيه هي مايكروسوفت والاكس بوكس. تمام بالظبط. فدي كانت بدايه يعني ان انا حسيت ايه ده كوربريت لايف از نوت باد. يعني حياه الكوربريت او حياه الشغل ده حاجه كويسه او ممتعه يعني. في نفس الوقت بقى انا كنت حابه جدا جدا حكايه الستوري تيلينج او القصص او القرايه عامه والكتابه بشكل عام.
ولما ابتديت بقى اشتغل يعني كملت شغل وخلصت الجامعة وكنت خلاص هسافر بره، كنت اروح لندن عشان ابتدي اكمل الحلم بتاعي ان انا ابقى ناقدة ادبية. بعدين بعد الجامعة على طول اخر يوم تقريبا في الامتحانات جالي انترفيو ان انا اروح شركة تانية، كانت اول شركة اشتغل فيها كوربريت. مايكروسوفت؟ لا ما كانتش مايكروسوفت، كان الحلم بقى حقيقة بس ايفنتشولي رحت مايكروسوفت وواقفه بكوبايه القهوه ومستنيه. ايوه لا كانت وماشيه بالقهوه تبص اذا في اي بنات صغيرين باصين لها البصه اللي هي كانت بتبصها لها، عارف انت وين تكتبها بقى في قصه ادبيه. رحت بقى بالقهوه، ده اول حاجه فضلت اعملها، انا ماشيه بالقهوه رايحه جايه، ما حدش ليه إيه يا مفيش جماعة؟ ليه مش يا جماعه باين البنت دي ليه ما بتسيبش القهوه يا جماعه؟ يا جماعه مش البنت شايفيني. دي اكيد عندها مشكله. بس اشتغلت واتقبلت واشتغلت على طول يعني، وفضلت في الشركه دي 8 سنين وكملت ونقلت بقى. هي دي رحت ايطالي ورحت بلاد كتير بصراحه، السويدن. وانت شغاله في الشركه دي؟ بالظبط، تبع الشركه دي في بوزيشنز بقى مختلفه. ومن اول يوم هي ايه الشركه دي؟ اريكسون. اوكي. بس من اول يوم انا كنت يعني حبيت المود بتاع الشغل، وحبيت مود النجاح وان انا بترقى وبوصل لحاجه تانية. بالظبط. فدي كانت يمكن البدايه. وبعدين بقى رحت من اريكسون، نقلت بقى، دخلت طبعا في الكوميونيكيشنز فيلد. لا رحت لينكد ان. بس استني اسمع مايكروسوفت. هتسمع بقى، عارف ايه اللي حصل بعد ما رحت لينكد ان بكذا شهر؟ مايكروسوفت اشترتها. اوبا فبقيت في مايكروسوفت بلوت تويست وجون. رحت شركه اشتريتها بقيت مايكروسوفت. شفت البلوت تويست فين؟ بس فرحت. طبعا لينكدين بالنسبه لي كانت بدايه بقى دخول السيليكون فالي كومبانيز والتك كومبانيز وكده، اللي هي شركات التكنولوجي. ممكن نشرح للناس برضو بايه سيليكون فالي دي بعد ما تخلص؟ اكيد. بس الشركات، بس سيليكون فالي دي مش في سان فرانسيسكو؟ مزبوط. بس يعني هي عملت من رمز انا قلت سيليكون. يمكن في سيليكون فالي في مصر. التجمع الخامس، في دبي. التجمع الخامس مثلا. المنطقه السيليكونيه، المنطقه الصناعيه. السيليكونيه. انا اسف فندم، لا، احنا ولا يهمك خالص. بنتفه بس ساعات يعني. عادي اتفضل. بس ما انا جاي لكم بقول لكم انا حلمي كان امسك كوفي كاب يعني، انا تمام، منتظره تمام. ايه يعني. حلو. بس يعني لينكدين بصراحه يعني سيليكون فالي عشان نشرح للناس، هي بتمثل الشركات اللي هي كانت ساعتها التك كومبانيز او معظمها السوشيال ميديا كومبانيز او شركات التواصل الاجتماعي. اللي هي بقى كانت ساعتها طلعت فيسبوك، طلعت كان في تويتر، لينكدين، شركات كتير. فدي كلها في نفس المنطقه في سان فرانسيسكو في امريكا، واللي هي بيسموها بالسيليكون فالي. فاي حد حلمه انه يوصل بالنسبه لهم التكنولوجيا يعني لو عرفت اوصل لسيليكون فالي ده انا كده قفلت اللعبه طبعا. ومن ناحيه تانية كمان، هي كان لو تفتكروا بقى جوجل كانت اول شركه ابتدت الموضوع ده، في حته ان الشغل مختلف، ما بقاش بقى شكل الشركات او الكوربريت زي ما احنا عارفينها النهارده، اللي هو ده موظف. كان زمان كانوا بيصوروا فيديوز جوه المكتب، وكل الناس ايه ده، والناس دي ايه ده، وده رايح بالشورت شورت وشبشب وبيلعب بي اس، وايه ده انا عايز اشتغل الشغلانه دي وكده. بالظبط. فيعني احنا زمان ما كانش في حاجه اسمها ان حد يلبس شورت ويروح المكتب. ده دلوقتي ده العادي يعني، هم استغربوا لما يلاقوك لابس. أيوة. يعني ورايح انت لابس جزمه ليه يا حبيبي؟ عندك كله ومش عايز حد يشوفه؟ عندك اجتماع مهم النهارده تقابل الرئيس. بس فدي كانت بدايه. لينكدين بصراحه كانت شركه رائعه يعني، وانا فعلا قعدت فيها تقريبا 3 سنين. بس كانت بقى بدايتها حلوه في ان انا علمتني حاجه very unique، يعني حاجه سبيشال قوي في الحته دي، هي البيرسونال براندنج، او ان انت ازاي تبني لنفسك هويه، او تبني لنفسك انت علامه تجاريه زي ما بنبني للشركات. ازاي تسوق نفسك انت كبني ادم للشخص نفسه، للبني ادم نفسه. بالظبط. وهو على فكره انت لو تفكر فيها، هو مش حاجه كبيره قوي لسه عندنا في المنطقه هنا، او كانت ساعتها مش كبيره قوي عندنا هنا في المنطقه. بس انك انت ازاي تعمل لنفسك البراند او البروفايل بتاعك اللي هيمثلك على للشغل، عشان يخليك توصل للشغل اللي انت عايزه او البوزيشنز اللي انت عايزها على لينكدين بالذات. وبعد كده بقى طبعا بعدها على كل المواقع التانية او الويب سايتس التانية. طبعا دي حاجه يعني معلومه لذيذه جدا، لان انا اول ما ابتديت انا وكريم كنا شغالين في نفس الشركه، وكنا احنا الاثنين في التسويق. انتوا عرفتوا بعض من لا الشغل؟ احنا من بعض من الجامعه، درسنا نفس الميجر، قعدنا مع بعض 4 سنين ونص. حلو. 4 سنين ونص.
يعني تقريبا انت رحت بس سنه لندن. انا رحت سنه لندن. المهم يعني فدرسنا نفس الحاجه ودخلنا نفس الشغلانه، فاحنا الاثنين كنا شغالين في التسويق. بعد كده انا سبت ورحت التلفزيون، ابتديت التلفزيون. حلو. فوانا في التلفزيون اكتشفت ان يعني انت كممثله او كمذيعه او كمغنيه انت البراند بالظبط. انت العلامه التجاريه دي اللي هي ندى عنان. بالظبط. فاهمه؟ فانت ازاي هتسوق اسمك عشان تبيع، فتبقى في فيلم او تبقى في مسلسل او تعمل كليب فالناس تتفرج. بالظبط. فاكتشفت ان البني ادم ممكن يبقى هو البراند ده. طبعا. وعلى فكره كنتش اعرف بقى ان ده بيحصل في واحد مثلا شغال محاسب. لا ده هو ده كان الاصل اللي بادي عليه لينكدين. يعني لو تفكر فيها، هو انت بتسوق لنفسك، بتبيع نفسك للي عايز يعين دلوقتي. فبيخش مثلا شركه عايزه تعين مثلا مهندس او حد مثلا بتاع كوميونيكيشنز او علاقات عامه، فيخش يدور بالكيوردز، هيلاقي مثلا ليه انت البروفايل بتاعك هيظهر له اول واحد، عشان حاطط الكلمات المناسبه اللي هو بيدور عليها، علشان مثلا مكمل البروفايل بتاعك بشكل حلو، حاطط صوره، حاطط الدراسه بتاعتك، كل حاجه. فكل ما تبتدي ان انت يعني كانوا بيهتموا جدا جدا بالتفاصيل حتى بتاعه البروفايل، ايه ان انت تكتب ايه ما تكتبش ايه، ازاي ان انت ما ينفعش ان انت تبقى كأنك كاتب سي في اللي هو حصل باسل على ماجستير. لا في قصه لازم لازم تكتب first tone of voice، او اللي هو بان انت بتتكلم عن لسانك وتقول مثلا انا بحب شغلي، انا اشتغلت في كذا، وتخليك كاجوال جدا، وتخليك كأنك انت الشخص الناس هتشتغل معاه يعني. ولقيت مقالات عجبتك بالزبط. فبتقوم داخل تقول عليها رأيك بالزبط. وهكذا. ده مهم جدا لكل الناس اللي بيتخرجوا دلوقتي طبعا. يعني الناس اللي لسه بتتخرج مهم جدا ان هم يفهموا ان كل حاجه بيعملوها هم بيسوقوا لنفسهم ولاسمهم عشان يقدروا يشتغلوا الشغلانات اللي هم بيحلموا بيها، او عشان الشركات الكبيره بالزبط. يجروا وراهم يقولوا لهم تعالوا او كذا وكذا يعني. بالظبط. فدي كانت بصراحه كانت مرحله مهمه وكانت حلوه جدا، ان هي حاجه فادتني يعني فور لايف بصراحه. بس بعد كده بقى انا دايما اراوند يعني على العلامه بتاعه ال3 سنين بدور على تشالنج مختلف او تحدي مختلف، يا اما ان هو مثلا يبقى ان انا بغير شغل، او ان انا باخد مثلا منطقه اكبر، او باخد responsibilities او مسؤوليات اكتر في شغلي. فكانت بقى ساعتها ظهرت الجوب بتاعت انستجرام في دبي، وكانت اول مره هيعينوا حد في انستجرام كهيد اوف كوميونيكيشنز هنا في الريجن. يعني ما كانتش الشغلانه دي موجوده قبل ما انت تخشي؟ الشركه بس موجوده، بس الشغلانه دي مش موجوده. يا جماعه مصريه ورافعه راسنا وخلقوا لها شغلانه، اللهم صل على النبي، وكانت في بيكرنك. ايه يا جماعه الحلاوه دي؟ نفس كانت جنبي يا ابني في الديسك، كانت جنبي، بس حد حد وقع على وشه. الحمد لله. انت حلو على فكره، انت اخويا. يلا انت اخويا، خدني في حضنك يا باشا. لا بس انا عجباني فكره الحته اللي انت بتقولي عليها، ان انت كل 3 سنين بتبقي عايزه تعملي حاجه جديده، تشالنج جديد، مش عارف ايه. انا عندي نفس القصه بس على سكيل اصغر شويه. لما انا رحت السنه اللي عشتها في لندن دي، كنت انا رايح المفروض كان عندي مش عقده الخواجه، بس اللي هو درست 3 سنين وبعد كده انا اخر سنه دي بقى اروح اتخرج من اخر سنه، اتخرج من جامعه جامده قوي واسم كبير قوي. فلما حد اجي اروح شركه بقى، عشان كنت كوربريت ما كنتش في التلفزيون خالص، فلما اروح كوربريت او ما قايل له انا متخرج يا باشا من لندن يا باشا، فبدل ما اخد ال 3000 جنيه اخد ال 4200. انت فاهم؟ فوانا في لندن بقى كان موضوع التشالنج ده عندي. رحت الحقيقه عشان ادرس وما درستش بصراحه يعني. بعد ما رحت ووصلت ونزلت ولندن ورحت الجامعه وكده، اكتشفت ان الفلوس كتير جدا وان هي مش معايا. فقلت طب بص، انا هقعد السنه دي في لندن كلها وهعيش هناك واشتغل واوقف الجامعه سنه وابقى ارجع في مصر بقى عادي بال2 جنيه اللي احنا بنتخرج بيهم وخلاص. فالسنه اللي انا قعدتها هناك دي بقى عملت زيك بالظبط، بس على اختلاف الشغلانات. ايه بقى؟ ويتر، شغال في سوبر ماركت. بس كان تشالنج ايه بقى، ان انا قعدت سنه ونص كل ما اترقى في شغلانه استقيل. فاهمه ليه؟ لان انا واخد السنه دي ببني فيها باسل، يعني ببني فيها نفسي وبتعلم فيها حاجات ومعيش فلوس وبنزل وبشتغل وبنظف كابينات. بصي عدت على ايام سودة، بس انا راجع من هناك بني ادم جديد طبعا، بني ادم عنده اكسبيرينس كتيره جدا، بني ادم اهدى من الاول، بني ادم عارف يعني ايه مسؤوليه وعارف يعني ايه فلوس. أكيد. اي حاجه اترقى فيها ابقى برصص الرف في السوبر ماركت، اترقى ابقى كاشير، اقعد اسبوع واقوم خالع.
اروح ابقى وهكذا. كنت بتعمل كده عشان كنت عايز تجرب كذا حاجه وانت هناك، ولا ما لقيتش الحاجه اللي انت بتحبها؟ كنت عايز اجرب كل انواع الشغلانات، وكان عندي سنه كأن مديني سنه فري، وانا اوريدي سافرت، فانا ماما وبابا مش عارفين يرجعوني مصر. فقلت خلاص بقى مش هدرس، هقعد اتعلم الحاجات دي. انا عامه عملت نفس الحركه برضه، بس جيت برضه في مره في 2006 وطلعت برضه قعدت لي 4-5 شهور. انا كنت في 2006 2007 بجد والله. جيت في 2006 عملت نفس الحركه، كنت برضه عايز اشوف انا هعمل ايه، يعني كان عايز اشوف، عارف انا عايز اشوف اتشالنج نفسي على قد ما اقدر، اشوف انا ايه اللي هتصرف ازاي. وبرضه على نفس السكيل على فكره، برضه رحت كنت نفس القصص برضه، اشتغل في ملاهي، كنت شغال في ملاهي، اشتغلت لايف جورد رغم ان انا يعني بعوم بالعافيه اصلا، مش عارف بس انا بحب قوي القصه دي، راح اشتغل لايف جورد يعني في اكوا بارك، في اكوا بارك يعني هو بيعوم عادي يعني لا لايف جارد بينقذ الناس. بس انا كنت غالبا يعني كنت اللايف جارد ده اللي هو بيبقى قاعد مش في البيسين والبحر، جايب فيه سلالم، وواحد قاعد فوق، واحد قاعد زهقان قوي ماسك الموبايل ما بيعملش اي حاجه، وهو اصلا لابس نظاره شمس ونايم من وراها. دي كانت شغلانته بالظبط. غالبا ما كانش بقى في عوم اصلا، هو ده الضحك بقى. كنت حد بينزل اروح اصلح بقى دواليب، اصلح حمامات، بصي عملت حاجات انفخ عوامات، انفخ بلالين. كنت بنفخ. طب انا اول واحد دخلت في البلد دي في امريكا كانت، ما كانوش يعرفوا حركه العوام، عارف لما حاجه الكاوتشه تبوظ يبقى فيها خرم، فتقوم رشش عليها شويه صابون بالميه فتلاقيها بتبقلل. ما كانوش يعرفوها. يوم ما وريتها لهم حصل انقلاب. لو شغالين في موبيل الدائري كانوا عرفوها. بقول لك ايه، كانوا بيمشوا جنب العوامه يقعدوا يعملوا كده بس ودنه يقعد بقى يشوف فين في بس لا كانت نفس القصص. وفي الاخر برضو ده اللي خلاني السفريه دي هي اللي خلتني قلت في الاخر انا عايز اسافر امريكا لما اكبر، علشان عايز اعرف انا كنت لو انا رحت عايز انفخ بلالين، انا هعرف اوريهم ايه تاني يا جماعه. استمر في النفس. عايز اعرف انا لما اروح هناك المره الجايه وانا كبير هعرف اخش شركات، واعرف اخش شركات كبيره ولا لا، وكل سنه ولا سنتين. يعني انا شغلانتي كنت لسه بقول امبارح، شغلانتي ان انا كل سنتين بغير الشركه، بنكبر شركه نبيعها ونخش نعمل شركه جديده من لنفس الاسباب، ان انا بحس ان انا ما هي بص لازم. هو كان في حد زمان منتور قال لي ان انتي اول سنه. منتور ده اللي هو زي المعلم رشدان معلم رشدان بس بتاع الكوربريت اللي ماسك كوفي برضه كاب وجاي ده بقى اكبر كوبايه في بس مج بقى مش الكرتون يعني عارف بيدوا له ذهبي بقى ده وصل عليها اسمه انيشال. بس كان فعلا حد مره قالها لي ان دايما في اي شغلانه السنه الاولى عندك بتبقى انت بتتعلم فيها الليرنينج فيز، او السنه اللي بتتعلم فيها بقى ازاي ايه الحاجات اللي انت كويس فيها، الحاجات اللي انت مش كويس فيها. تاني سنه بتبقى احسن، بتبقى بتعمل شغلك بثقه كده. تالت سنه بقى بيبقى الاوبتيمم بتاعك، اللي هو اعلى درجاتك واحسن حاجه، احسن اداء انت هتأديه في الشغلانه دي او وات ايفر اللي انت بتعمله. بعد كده خلاص بتقف، بتستجنيت. مفيش لو انت ما قررتش انك انت تاخد مثلا مسؤوليه جديده او تجدد من شغلك ده بطريقه ما، هتلاقي نفسك وقفت، مش هتتعلم حاجه جديده، لان خلاص انت بتعمل نفس الشغلانه 3 سنين. فدي كانت بصراحه من احسن الحاجات يمكن اللي انا اتعلمتها، لان فعلا انا بقيت الاقي نفسي ان انا ثالث سنه خلاص انا بعمل احسن حاجه عندي. بعد كده ببتدي افكر بقى ايه اللي هعمله، واتس نيكست بالظبط كده بالظبط. فبعدها فبعد انت لما بتخشي بعد كده 3 سنه اخر حاجه اخر مره بقى التشالنج يبتدي بقى بالظبط، بتبتدي تحسي اللي هو انا عايز اعمل حاجه جديده وافكر من اول وجديد بالظبط. وغير ان انت بقى يعني كمان نفس المنتور اللي بالكوفي كاب الجولدن الرهيب ده فعلا برضو اتعلمت ان انا لازم افضل طول ما انا بشتغل انا in a learning mode، او في المود بتاع ان انا بتعلم حاجه جديده كل شويه. مثلا انا طبعا ان انا بحب حتى لو انا مش مثلا بجدد من شغلي او بسيب شغلي او باخد مسؤوليه جديده، لا احب مثلا اروح اشترك في بروجكت تاني او مشروع تاني مع حد تاني يعلمني حاجه جديده سواء بره الشغل او جوه الشغل، عشان اخد سكيل جديده او كده. فعشان كده دايما تحس انك انت طول ما انت ماشي بتتعلم، طول ما انت يعني طول ما انت بتكبر في شغلك، طول ما انت بتتعلم وبتزود على نفسك سكيلز جديده هتفيدك في شغلك دلوقتي وبعدين. طب يعني احنا كده نعمل ريكاب سريع، مراجعه شخصيه على الاستاذه ندى عنان. احنا كنا بي كارنك، عين شمس، اريكسون بالظبط، بعد كده لينكد ان،
موصول بمايكروسوفت اللي هو كان بعد كده الحلم بعد كده نخش بقى في الحته المهمه قوي اللي هي اصلا الناس مستنياها عشان يخشوا في الديتيلز بتاعتها. بعدين جالك اوفر انستجرام بالظبط. لوحده ولا جه مع حاجه تانية؟ لا يعني كان في كذا حاجه تانية ساعتها، بس كانت انستجرام هي كانت اكتر حاجه انا حباها جدا. طبعا هي كانت الاب اللي كنت بستخدمها كل يوم انا شخصيا. وبعدين كان في حته كده ان انا حاسه قد ايه الاب دي من ناحيه اللي هي الابلكيشن او التطبيق بتاع انستجرام باورفul، ولمت يعني millions and millions of people من حوالين العالم، وعملت حاجه جديده كانت ساعتها مش موجوده، وهي ان هي الفوتو فيرست، او اللي هي ان يبقى الصور هي اهم حاجه او الموجوده في الاب. وحسيت ان في باور كده بيجي معاها، ان انت لو انت اشتغلت في حاجه زي كده بالستوري تيلينج اللي انا بحبه، اللي هو جاي منه الكوميونيكيشنز وشغلي في العلاقات العامه عامه، حسيت بقى ساعتها ان لا يعني imagine انت تقدر تعمل ايه في حاجه زي كده، بوزيشن زي ده، تاثر على الناس ازاي، تعلمهم حاجات جديده سواء على تطبيق سواء على حاجات جديده بقى، حاجات كتيره. هي كانت البرايورتيز بتاعت انستجرام ساعتها اللي مش ناس كتير تعرفها، زي عن الصحه النفسيه مثلا، عن السيفتي، عن السكيورتي. طب احنا خلينا نقسم انستجرام حتتين. اتفضل. اول حته هنتكلم عن الحاجات اللي كل الناس عماله بتسال عليها. تسالني وبتسالك وبتساله، وهو اكيد عنده اسئله وانا عندي اسئله. الحاجات اللي هي عن الابلكيشن نفسه او عن التطبيق نفسه أكيد. وبعد كده هنتكلم على المفاجآت اللي هي انا عندي خلفيه صغيره قوي عنها، اللي هي محدش يعرف عنها حاجه بتحصل جوه المكاتب والشركات الفروع بتاعت انستجرام او يعني الاوفيسز. بس خلينا نبتدي بالحاجات اللي هي ممكن تبقى مع يعني ريليتابل للناس. تمام، نبتدي. هو انستجرام عليه كام واحد اصلا؟ بص، احنا بنقول ان هو دلوقتي اكتر من 1 بليون بيبل موجودين على انستجرام. اكتر من 1 بليون بيبل، مليار واحد مليار واحد منزلين الابلكيشن وبيستخدموه بالظبط. بعدين احنا دلوقتي كشركه تبع ميتا اللي هي previously known as Facebook او كانت قبل كده اسمها فيسبوك، احنا بقينا بنريبورت النمبر كله، كل الابس الفاميلي اوف ابس اللي هي انستجرام فيسبوك ماسنجر وواتساب مع بعض. الرقم اللي هو واتساب كمان يعني كنت لسه ده انتوا يعني تملكوا تليفوني في يمكن 2 ابس بس براكم. هذه كانت من بصراحه من احلى الحاجات اللي حببتني ان انا اجوين الشركه دي. يعني انا من زمان وانا حاطه فعلا عيني على شركه زي فيسبوك، لان هما يعني they transform تماما، غيروا تماما السوشيال لايف او السوشيال ميديا as we know it النهارده. يعني انت مش يعني انت الهيد اوف كوميونيكيشنز او انت رئيسه العلاقات العامه بتاعه انستجرام بس ولا بتاعه انستجرام وفيسبوك ماسنجر؟ كان عندي حاجه في الواتساب خلاص. عندي هنا برضو سؤال، العلاقات العامة لما بنقول علاقات عامة ايه المقصود بيها بالظبط عشان الناس برضو تفهم؟ اكيد المقصود بيها هو مش زي بس المقال في الاول، مش كل الناس تكلمني على كل حاجة. يا جماعة اللي لا موبايلك هنج يا جماعة. اي حد عنده مشكلة في انستجرام انا هحط نمرة ندى عنان في اخر الحلقة، النمرة والعنوان، ما ردتش روحوا لها دبي خبطوا هتجاوب لكم كل حاجه. اتفضلي. بص، هي علاقات العامه او بنسميها بالانجلش كوميونيكيشنز، هي كل ما انت بيظهر للناس اكسترنالي او خارجيا. بمعنى ان انا النهارده اول حاجه علاقات العامه هي مبدئيا علاقات مع الصحافه، ماشي. او ان انا لو في مثلا خبر جديد احنا عايزين ننشره بننزله، انا ببقى مسؤوله عنه. لو في مثلا برودكت جديد او ميزه جديده طالعه على انستجرام مثلا، احنا بنطلعها برضو من خلال الصحافه وكده. ده واحده. حاجه تانية ان احنا بنشتغل كتير على حملات كامبينز. الكامبينز دي بتبقى توعيه على حاجات كتير. دي انا بحبها دي قوي بقى عندهم بالظبط. وانت حتى اشتركت في كذا واحده منها يا باسل. بس يعني بتبقى بقى توعيه اكتر على حاجات ممكن الناس ما تبقاش عارفاها او مشاكل والناس عايزه حل ليها، زي مثلا السيفتي والسكيورتي، الاكونتس اللي بيحصل لها هاكينج على انستجرام ترجعها ازاي، طب بيحصل ليها هاكينج ازاي، مشكله مثلا الهيت كومنتس او الناس اللي مثلا بتخش تسيب كومنتس مش كويسه بالظبط او كده، التنمر والحاجات دي. تنمر بالظبط. فدي برضو تبعي. ولو في بقى اي حاجات تانية بنشتغلها مثلا اصغر شويه مع كرييترز اللي هم اللي بنسميهم هنا صناع محتوى،
اجان برضو بتبقى يا من خلال توعية، يا خلال مثلا ميزة جديدة عايزينهم يشتغلوا بيها اي اضافة جديدة انتوا عملتوها بالظبط، ويطلعوا بيها مثلا بكونتنت جديد ويبتدوا ان هم يوروه للناس. فدي يعني كل اللي انت بتشوفه تقريبا externally هو ده اللي انا مسؤولة عنه. حلو قوي. نمسكهم بقى واحدة واحدة. بالظبط. تهيالي نبتدي بالهاكينج، القرصنة. مش قرصنة صح؟ تهيالي لو في قرصان بيقرصن عليا، بيقرصن على حد واخد الاكونت بتاعه، الحد ده يعمل ايه؟ بص غير ان هو يزعل ويعيط وكده. طبعا دي وطبعا كل الدي امز اتشافت ومصايب وفضايح، فيعمل ايه؟ الهاكينج اكتر فعلا للاسف هي اكبر مشكله احنا بنلاقيها من الناس دايما على طول، وبيبقى سببها للاسف ان انت مش واخد بالك من السكيورتي بتاعت الاكونت بتاعك قوي. يعني للاسف هي بتبدا من كده. مثلا اللي بيحصل اول حاجه، خليني اقول مثلا اخد اكزامبل، اقول انت النهارده يا باسل اتعمل لك هاك للاكونت بتاعك، تلاقي نفسك ان انت مش عارف، فجاه لقيت ان مش عارف تخش على الاكونت، مش عارف كل الكونتاكتس بتاعتك اتمسحت او الصور بتاعتك اتمسحت، وات ايفر الهاكر ده عمل ايه. وغالبا اللي بيحصل ان يا اما بياخده وبيغير الاسم وخلاص، يا اما ممكن يجي يروح قايل لك طب انت بقى لو عايز الاكونت بتاعك ادفع لي اعمل بالظبط. للاسف وده مش بيحصل هنا بس، بيحصل في كل بلاد العالم. اول حاجه تبص عليها هي ان انت تشوف مين هو هاز اكسس او مين عنده اكسس على التليفون بتاعك او الاب بتاعتك. اول حاجه ابدا من الاب، مين عنده اكسس على انستجرام بتاعك. انت اديت الباسورد بتاعتك لحد، اديت البين كود بتاعك لحد، بعد كده تبتدي تبص. يعني انت عايزه تقولي ان اول حد المفروض الواحد يشك فيه هي مراته مثلا؟ ممكن. انا ما قلتش كده. يعني مش عايزه المرات تزعل مني. أيوة. من اقرب الناس طعنه جت. انا مديك الباسورد بتاعي من 1 ل 5 بتعملي فيها كده. اتفضلي كملي. بعدين تاني حاجه تبص عليها مين عنده اكسس على التليفون بتاعك. خلاص. ومن التليفون كمان الايميل، لان اسهل طريقه ان حد يعمل بيها هاكينج على الاكونت بتاعك هي انه يبعت يقول انا نسيت الباسورد ايه، ويبعت البين كود على يا اما الاس ام اس يا اما على الايميل، فيغير الباسورد فيبقى الاكونت بس بتاعه. بالظبط كده. وفي بقى حاجتين دايما الناس بتقع فيهم مهمين قوي ان الناس تاخد بالها منهم. اول حاجه ان انت ساعات بيتبعت مسجات مثلا على سواء انستجرام او واتساب يقول لك بسرعه يعني دوس على اللينك ده 100,000 جنيه وبتاع بالظبط. وكتير بصراحه بيعملوه بفيريفيكيشن على انستجرام. او لقيت مسخوط في الجنينه وانا بحفر بحط الزرعه يا عم محمد لقينا. اكتر حاجه بصراحه الناس بتدوس عليها وبتقع فيها هي ان يقول لك يلا انت هيتعمل لك فيريفيكيشن لو دوست على اللينك ده، او ان انت الاكونت بتاعك على انستجرام هيتمسح لو انت ما دوستش على اللينك ده دلوقتي ودخلت البين كود اللي هيجي لك على الاكونت. بيبقى عامل مثلا ويب سايت شبه انستجرام او فيسبوك، ويبقى كاتب مثلا مغير حرف مغير حاجه. هو اصلا بيبقى انستجرام@gmail.com. انا بيجي لي الايميلات دي، ومره في ايميل جه كان يعني انا لوهله اتخضيت لان كنت باعت لانستجرام حاجه وكنا بنظبط حاجه، فكان بيجي لي ايميلات منهم. فجاي مره ايميل بعد كده قمت واخده سكرين شوت وبعته. هي انا عارف قلت لهم يا جماعه انا جالي الايميل ده، هو في حاجه بتحصل في الاكونت؟ قاموا رجعوا التاك تيم اللي هو الفريق اللي هو الصيانه بعتوا لي قالوا لي لان هو تكييف مثلا، لان هو كاتب 29 المفروض 29 جولاي مثلا 2022، هو كاتب 29 جوماي. وايه فين تحت في الاخر خالص يا قرد على فكره صح. بس هي قاعد مع جدتي يا جبان يا قرد يا خلبوس. على فكره هي بتبقى كده، بتبقى سبيلنج ميستيكس، بتبقى الكواليتي بتاعت اللانجويج نفسها سواء بالعربي او بالانجليزي مش مظبوطه، بتبقى بتبان يعني. والطريقه الاخيره او الحاجه اللي برضو الناس تاخد بالها منها ان هي غير ان انت عمرك في حياتك ما تدي باسورد بتاعتك لاي حد، انت كمان مش المفروض انك انت لو حد جه قالك انا دخلت مسابقه وحد باعت لك بين كود دلوقتي حالا على الموبايل بتاعك واديني البين كود ده تديهوله. دي من اكتر حاجات دول يرجع بقى انت كده يتفادى ان هو يتعمل له قرصنه ازاي او هاكينج ازاي. دلوقتي هو اتعمل له مفيش اي مشكله، هو بيخش على support.instagram.com هيلاقي كل حاجه موجوده في حته مكتوب فيها my Instagram account has been hacked، اعمل ايه؟ او اللي هو الاكونت بتاعي اتاخد مني وتعمل له هاك، اعمل ايه؟
ابتدي فولو الخطوات، لان في كذا سيناريو. في ان انت مثلا ما عندكش اكسس على التليفون بتاعك عشان يبعتوا لك بين كود جديد، ما عندكش اكسس على ايميل، ويرجعوا يجيبوا بقى الاكونت من اللي سرقوا. بالظبط. بس ازاي يعرفوا ان ده انا؟ بتبعت لهم ايدنتيفيكيشن، بيطلبوا دايما منك صوره لنفسك جنبيه الاي دي او الباسبور بتاعك. أوكي. وتبعتها لهم. لا والنبي. فيعرفوا ان انا صاحب الاكونت. بالظبط. ماشي. او بيطلبوا منك انك تمسك جورنال كمان ديت لا ما تهزريش في نفس والله. اليوم، لان بتبقى ده محقق كونان، كرتون ما هو المحقق لازم. كونان انستجرام. وصورة ماما جنبك. وريني ماما وهي بتطبخ. وريني، قول لي اول صوره ملوخية ورز. ايه. قول لي اول صوره ليك ايه. بس عشان يعني بصراحه عشان تتفادى كل ده، انت في حاجات سهله جدا جدا تقدر تعملها. اول حاجه انت عندك وان ستوب شوب للسكيورتي كله على انستجرام، او مكان واحد تقدر فيه تقفل الاكونت بتاعك او تامن الاكونت بتاعك، اسمه سكيورتي تشيك اب. ده موجود في السيتنجز على البروفايل بتاعك. لو رحت عندك مثلا 3 أو 4 حاجات ممكن تفعلهم وانت قاعد في الدقيقتين. ان انت اول حاجه تتاكد ان انت الايميل بتاعك صح، التليفون بتاعك صح، لان في ناس كتير بتنسى الباسورد وبتبقى عامله الباسورد من زمان وما عندهمش اكسس على الايميل ده مثلا انيمور. ماشي. لو محتاج تابديت اعملها. تاني حاجه بيبقى عندك كمان كشف كده باللوجن لوكيشنز، تقدر تشوف بيهم انت النهارده مين اللي عامل لوجن على الاكونت بتاعك من انهي لوكيشن او انهي بلد. لو انت فتحت وشفت في السكيورتي تشيك اب لقيت مثلا كاليفورنيا مثلا، وانت عارف ان انت ما رحتش اخر 6 شهور، تبقى تعرف ان في حد بيحاول يعملك هاك او حد اوريدي عنده اكسس على الاكونت بس بتاعك. ده حد لذيذ يعني، حد سرق مني الاكونت وراح كاليفورنيا بس هو فسح الاكونت بتاعي في كاليفورنيا وانا قاعد هنا مش عارف اروح. وانت قاعد ده وفي هاكر كوفيد جميل. واحنا قاعدين ده اللي هو انت بتروح كاليفورنيا عايز اكونتي في ايه؟ انا غلبان صدقني انا قاعد في مصر يا جدعان، سيبني انزل صوره كده، فاهم؟ بالظبط. حلو قوي. طب ايه بقى بوينت نمبر 2؟ النقطه الثانيه كانت غير الهاكينج. غير الهاكينج كنا بنتكلم عن حاجات التنمر والحاجات السكيورتي. بص، التنمر مشكله كبيره وما هياش جدو. مشكله. لا بس سيبني اخد اللقطه دي. ماشي. ده انا طالعه من فيك. التنمر مشكله كبيره. التنمر انت بيتنمروا عليك ولا لا؟ هو انا غالبا المتنمر هو المتنمر. نمروا عليك ولا اسيبهم يتنمروا؟ لا خالص. لعلمك والله أنا لو مش هقعد اقارن ابلكيشنز وكده، انا بتكلم عن نفسي انا. يعني انا بشوف تنمر فظيع على اكونتات ممثلات وبنات وكده، بس لو قارنت الابلكيشنز ببعض، انا انستجرام اقل حاجه بيجي اي كلام وحش، يعني غالبا ما بيجيش. بتبقى بقى يعني على حسب انت الفولورز بتوعك فعلا هم الفولورز بتوعك من زمان. ناس عارفينك متابعينك، كبرت مثلا معاهم او كبروا معاك فبيبقوا بيحبوك بجد. يعني بيبقى الناس مش ليه هيتنمروا عليك او ليه هيكرهوك. انا حاسس بعد اللي قلته ده واحد داخل عندن، فاهم؟ طب خد هنعمل مسابقه النهارده. لا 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 مسابقه ايه؟ صلوا على النبي، مفيش حاجه. انا اخوك اخويا، لا انتوا اخواتي يا جدعان، اخواتي. بص، في كذا حاجه انا هسالكم الاول، انتوا ايه الحاجات اللي انتوا بتستخدموها فعلا سواء التنمر او الهيت كومنتس او كده على انستجرام سبيسيفيكلي؟ عشان نتنمر بيها على الناس؟ لا، عشان تلغي التنمر، توقف اللي التنمر. انا دي اول طريقه ممكن تتنمر بيها على اللي انا عارفه ان انت ممكن، بس انا مش عاملها، بقولك لان انا بجد يعني الحمد لله ربنا يخليكم ليا يا جماعه، لحد دلوقتي مفيش اي حد بيتنمر وكده. بس اللي انا عارفه ان انت ممكن تحطي كلمات معينه، لما الكلمه دي بتطلع في الكومنت بتعمل له هايد ويتبعت لك مسج انه انت جالك يا ابني تيت. تحب نحطها ولا لا؟ برافو عليك. بس هي مش بتجيلك، هي بتعمل له هايد وبعدين بيديك الاوبشن يقول لك لو انت عايز تعمل له. لا قصدي بيجي ان هو بيجي يقول لي، يعني انستجرام بيقول لي ان هو عمل هايد. بالظبط، لكن مش بيوريك الكومنت. عايز تبص تاني على الكومنت، يمكن احنا بالغلط عاملين. بالظبط. برافو عليك، دي اسمها هايد كومنتس. وانا اللي بقول لهم انهي كلمات انا مش عايزها. بالظبط. اوكي، انا دي هشرحها، بس عايزه اسمع منك يا كريم، انت بتستخدم حاجه من الحاجات دي او لا عارف ايه؟ انا ضعيف جدا في السوشيال ميديا. انا لسه بصي انا لسه نتعلم هنا. انا بقى كريم فتح سوشيال ميديا لما ابتدينا البودكاست. بالظبط. انا امثل الشخصيه اللي مفيش سوشيال ميديا. كان عنده انستجرام بس يعني متفرج، ومش متفرج كمان، يعني بفتحه مره كده كل اسبوعين كده. اسمه يعني ايه الستوكر ده بالعربي؟ كان ستوكر. مش خدوا بالكم.
خدوا بالكم. يا خطر. انتظروني. انتظروني اني اراكم. يلا. بس فانا هسالك الاسئله اللي هو مفيش لا بالعكس، هو انا يعني يا ريت في بقى العادي البلوك بالظبط. انك تعملي حد بلوك، انك تعملي حد ما يشوفش حاجتك اصلا، انك بالزبط. تعملي ريبورت بالظبط، برافو عليك، تفتني عليه، تشتكي الانستجرام فيعاقبوه. بالظبط. بس هي الناس دايما عارفه اكتر حاجات عارفه البلوك، ان انا ابلوك someone لو ده بيتنمر عليا او مضايقني، وتاني حاجه ان انا اعمل ريبورتنج لحد. واحنا على فكره دايما بنشجع الناس مش بس في موضوع التنمر، في حته السكيورتي كمان، ان هم يريبورتوا الاكونتس اللي بتعمل كده. يعني لو حد عامل نفسه انستجرام او بيفيريفاي يعمل كده. فدي بوينت دي معروفه. البلوك ده اللي هو عباره عن ايه بالظبط؟ البلوك ان انا اخش على البروفايل عندك ومعامله من الثلاث نقط اللي فوق دول ان انا I want to block that person. ده معناه اشمعنى 3 نقط؟ نسال بس البلوك ده معناه ان هو ايه بيحصل؟ ايه بيبقى ولا هو يقدر يخش على الاكونت بتاعي؟ بس خلاص هو عمره ما هيلاقيكي على انستجرام. هو انت بالنسبه له مختفي. بالظبط. هو ممكن يفتكر ان انت شلت الاكونت وهو بتاعك. بيعرف لما يلاقيك مش موجود بالظبط، ولقى مثلا حد تاني عارف ان انت موجود على انستجرام. ماشي. الموضوع ده بقى عشان نتفاداه، لان احنا دايما بنعمل ريسيرشز كتيره قوي في انستجرام عامه، في بلاك كتيره بنكلم فيها اكتر ناس معرضه للتنمر، اللي هم زي ما انت قلت قبل كده ممكن يكونوا الستات او البنات او زي كريم، يعني ممكن تحطوه في الكامبين بتاعك. ممكن فئه من الفئات، بس ساعدوني يا جماعه لو سمحتوا. الفئه الاكبر هي التينيجرز كمان، اللي هم من سن 13 سنه لحد سن تقريبا 18 19 سنه. فدول احنا بنتكلم معاهم كتير. اتضح مثلا من ضمن الريسيرشز ان الناس بتخاف ساعات انها تعمل بلوك. هتهد الاستوديو. ده هو لو ما يبقاش من بره. عايز اريح، اصل القعده حلاوت والكلام حلاوه. انا اسف. عايزين نعيد من فين؟ لا خالص اتفضل. يعني هم الناس متعوده ان انا بقعد اتشقلب في الكرسي، انا ما بعرفش اهدى كده 5 دقايق على بعض. لا وانا اتخضيت ان هو اتخض، فانا حسيت ان هو يعني لا هو كان عاده بيعملها بسرعه، المره دي هو خد وقته. اصل الترابيزه قربت والجزمه كبرت، يعني دي 49 فمش عارف اعديها الحته بين الكرسي والترابيزه صغيره جدا. وكان في لقطه اصلا والجزمه بتاعتك هنا، انا كان لازم اصورها لك، كانت عامله ازاي. في مركب خلقت ربنا. ده تنمر بقى يا جماعه، اللي هي عملته ده اسمه تنمر، وده انا عاملها بلوك بلوك بلوك. ففي البلوك احنا هو مش هيعرف غير لو هو اكتشف من ناس تانية ان انت لسه موجود. الريسيرشز بقى ورد ان انا بالذات ساعات انا مش عايزه ابين لحد ان انا عملت له بلوك. اوكي. لان انا مثلا ممكن ده يعمل رياكشن منه ازيد، يقول انت عملتي لي بلوك، او فيزيد البولي او المتنمر حاجه ان هو يعملها. فعملنا ايه؟ عملنا بقى كذا حاجه تانية ممكن تقدر تمنع بيها الشخص ده من غير ما هو يعرف، زي ريستريكت مثلا. ما بتقدرش تبعت لي دي امز. انا بيتهيألي اللي طلعوا بالريستريكت وهايد والحاجات دي، ده حد يعني دي ست مصريه غالبا. لا هي لا كانش على فكره، لان احنا بنخاف على مشاعر بعض قوي في مصر. مش بس هنا، لا هم بيخافوا يعني عامه. انت الريسيرش بجد باين ان الابحاث دي بينت ايه، ان الناس بقت قلقانه ان يدي رياكشن. ما هو انت البولي ده بيبقى شخص مخوفك ممكن انت بتتكلم دلوقتي على سننا احنا بنتكلم على حاجه جامده قوي. انا بتكلم على في مدرسه مثلا او تينيجرز. فدي من ناحيه تانية. مثلا حاجه تانية ميوت. الميوت ده ان انا بقى ما اشوفش اي حاجه من عندك انت. يعني ان انا مثلا انا عايزه keep on following باسل مثلا، بس انا مش عايزه for some reason اشوف خلاص البوست بتاعته anymore، فهعمل له حب الناس. حب الناس من عند ربنا، من عند ربنا. فهروح عامله ميوت. فانا ساعتها ولا البوست بتاعتك برضو هتطلع لي، ولا ستوريز هتطلع لي، ولا ريلز هتطلع لي، بس انت هتفضل شايفني ان انا I'm following you، وانت ممكن تشوف كمان الستوريز بتاعتي. ممكن ان انا اخفي مثلا عن حد معين الستوريز بتاعتي، او مجموعه ناس ستوريز بس، او اخفي فيد بوستس بس. كل دي حاجات موجوده. وفي بقى طبعا الهايد كومنتس، هي ان انا ادخل كلمات معينه. ده سؤالك يا كريم which is very important، هو ان انت اللي بتختار الكلمات ممكن تبقى باي لغه، وتكتب مثلا في حد ممكن مثلا يبقى بيقول لك كلمه يا قصير مثلا، وانت مش عايز بيشتمني بالصيني مثلا،
مثلا يعني انت أخش عارف أجيبه. الكلمه دي. قصير لا مش انت اللي هتجيبه بقى، انستجرام اللي هيجيبوه. عارف قصير يا ليه؟ وحش. ليه؟ لان عملنا حاجه اسمها كومنت ريمايندرز، ان النهارده لما حد يجي ينزل كومنت احنا بنديتكت ان في شتيمه او كلمه مسيئه عامه، بيروح مطلع له ريمايندر اول ما يجي يدوس بوست، اوكي. يروح قايل لك ليه اللي بيشتم للي بيشتم. انت والنبي. واثق انك عايز تقول كده؟ بجد ده والله. بالظبط كده. ايه ده بجد؟ بيقولوا are you sure you want to post this comment like some people might find it offensive. لا. فدي ودي موجودة بتبقى بالعربي. مكتوبه ولا بيطلع في مثلا لا، مثلا اللي هي لا، الام مكتوب. المصريه المحجبه الجميله؟ انت متاكد يا ولد انك عايز تعمل يا ولد؟ تطلع بتبقى كلمات مكتوبة بس آه. بتبقى مكتوبة بس. دي جلوبالي وموجودة هنا في مصر كمان، وموجودة في العالم العربي عامة. فكل دي بقى حاجات انت تقدر تستخدمها عشان تمنع التنمر، تحمي نفسك اكتر من اي حاجة. وبعد كده بقى لو ما تلاقي بقى متنمر او تلاقي فعلا، اخش مثلا اكونت بتاع كريم اشوف حد مثلا بيقول كلمة مسيئة او كده، انا بقى ريبورتد ساعتها، بياخد الفلو بتاع ده مثلا كومنت مسيء يتشال. طب انا عندي ومش- سؤال مهم جدا. استنى واحد بس قبل في حاجه تانية اسمها unfollow، صح؟ ده بس ايه بقى؟ unfollow خلاص، انت you unfollowed الاكونت. بس مش ممكن هو ده عكس لو follow. انا لا لو في حد النهارده انا عايزه ما يشوفش حاجتي، بس انا مجرد دخلت خليته قلت ان هو انا مش عايزه يبقى بيفولو مي، بعد كده انا اللي بخليه يبقى انت عايز تشيله من الفولورز عندك. بالظبط. ده موجود برضه. وده هو بيعرف ولا لا؟ بيعرف. اوكي. بيعرف لما ازاي؟ بيدور عليك بالظبط خلاص بيلاقي ان هو لما أو بيدور عليك بيلاقي اد فريند فبيعرف ان احنا شلناه. ان انت الاكونت بتاعك مثلا برايفت، وهو الشخص ده كان بيشوف الاكونت بتاعك عادي، وبعدين فجأة ما بقاش عارف يشوفه. بس ما بيجيلوش مسج ان انت بالظبط، عملت ده اللي له قصدي unfollow كده. يعني. ما بيقولوش لا، حاجه. لا. انستجرام عامه مش فتان. يعني هو هيسيبك تلعب زي تعمل، ولو التاني بقى مهتم على فكره الولا محمد عمل لك بالظبط. يعني مش بيوقع بس في ابلكيشنز فتانين جدا. في ناس بتنزل ابلكيشنز جنب انستجرام وبيدخلوا عليها الباسورد، ما اعرفش برضه دي اشتغل ولا لا، انا عمري ما نزلت منهم. بس بينزل مثلا عشان يقول له مين انفولود يو، لما كل ما حد يعمل له انفولو يقول له بجد حد عمل له فولو يقول له حد كتب بقى حاجه. انزل بريمايندر ان ما تدخلش الباسورد بتاعتك عند اي ابلكيشن تانية. حتى لو في ابلكيشنز تانية انت عمرك ما هتطلب منك الانستجرام باسورد بتاعتك او الفيسبوك باسورد بتاعتك، عمرها ما هتحصل. هي الحاجات اللي بيبقى فيها هتبقى انسايتس انتجريشن بالظبط. هتبقى انتجريشن وهتبقى فيري اوفيشال من انستجرام، بس عمرنا ما هنطلب منك تدخل الباسورد بتاعك في اي مكان تاني غير انستجرام. اوكي. استحاله. طب انا عندي سؤال قبل ما ننقل من موضوع الريبورتنج ده، أكيد. وده سؤال محيرني وغالبا محير ناس كتير قوي. انا دلوقتي لما بعمل الريبورت ده بيوصل لمكنه، لروبوت، لكمبيوتر، ولا في حد اكشلي ولا في حد بيخش يقرا الواد التاني عمله لي فانا فاهم قصدي؟ بص بس ده موضوع احنا اتكلمنا ان احنا مليار. بالظبط. يعني انا مش هقتنع لو قلت لي ان احنا بنخش نبص على واحد. انا هقول لك على حاجه. في طبعا كذا شكل للريبورت فلو عندنا، او المسار اللي بياخده الريبورت بعد ما انت بتدوس كلمه ريبورت ذس اكونت او ريبورت الكونت. في الاغلب الاحوال النسبه الاكبر هي انه بيروح ل AI او ماشين، ان هم عندنا احنا اللي مش بني ادم، لسيستم يعني. بالظبط سيستم مكنه. احنا مدربينه من الناس بتوعنا والانجينيرز بتوعنا. مدربين مين؟ مدربين السيستم. مش الكلب روكي مسستمينه. ايه مدربينه؟ دربينه اسمها كده بالانجليزي تريند. ايوه اسمها ايه؟ ترين. اتفضلي. بس بيبقوا مدربينه على انه مثلا في كلمات معينه دي اوتوماتيكلي لا، في كلمات معينه مثلا ممكن تعدي او يبقى فيها جراي اريا مثلا. لانه خد بالك من حاجه، انت ممكن تكون بتشتم كريم بس انت you are both following each other، فدي بتبقى علامه للاي اي سيستم انه اكشلي ممكن يكونوا صحاب بيهزروا مع بعض. وعشان الناس ده ذكاء اصطناعي، لان الذكاء الصناعي ده كل شويه قاعد بيتعلم. هو مش مجرد سيستم عارف ان 1 زائد 1 2، لا هو ممكن كل بالزبط. ما الدنيا بتتجدد هو قاعد عمال بيفهم اكتر واكتر. بالظبط كده. وفي الحاله دي بقى بيودي الفلو او يعني الريبورت النكست ليفل ايه بقى، بيوديه لشخص بياخد بقى تيرن وبيوديه للشخص على حسب شخص حقيقي. بالظبط. بيبقى ريفيور. في كم شخص بقى في دلوقتي اراوند 45,000. تظهرش ده 45,000 شخص. 45,000 شخص شغالين لفيسبوك كومباني او ميتا دلوقتي. دول في الحته دي 45,000 شخص في القسم ده.
انا دلوقتي متخيل فاهم ده إيه ده؟ سيكشن، عارف سيكشن المحاضره وقاعدين جنب بعض كل ده انستجرام وبيزيدوا معاهم يعني هم- ده معاهم فلوس ياما بقى على لا يا كده. مش قوي كده. متى شغالين 45,000 واحد خد في بالك في إنه- قسم واحد. بس انا واحده بس ايه بس انت الوحيده اللي دخلت على البوزيشن يا اخي. شوف فرق شفت بقى فرق الناس، فرق ايه رايكم المقامات. بقى؟ إحنا بروت هوم هنستضيف ال 45,000 واحد دول واحد واحد. وجبنا اهم واحده البودكاسترز. افتكرونا يا جماعه في هذه اللقطه الجميلة. بس بجد 45,000 للشركه كلها. الشركه زي ما اتفقنا ان هي كذا دول بيشتغلوا هنا بس، قصدي في الريجن دي لا، ولا لا، لا. كله شركة عالم؟ globally. اوكي. وبيزيدوا منهم طبعا عدد كبير جدا جدا. بياخدوا كام دول؟ اقدم فين ونبعت لك السي في؟ في مصريين. اكيد تخيل انت بقى المصري اللي هو يجي له شكوى وبتاع. بس يا عم أنا- يا ده انتوا اخوات يا جدع، بطل صلي على النبي يا مان. هو ده اللي هيعمل لك دور الام المصريه. سيبه هو اللي هيشيل الكومنت لوحده. اتقل بس استنى عليه بس، يومين، استنى. اتقل عليه يومين. استهدوا بالله كده بس، سمي في ودنه. صلي بس كده واهدى. سبيس انتر. لا احنا نعمل قعدة عرب بقى، المشكلة دي كبيرة. تعالوا لي. حلو في أوي. طبعا وفي مصريين وفي بكل اللهجات العربيه وفي بكل يعني لان اسمها ايه الشغلانة دي؟ انا عارف ان احنا ضيعنا وقت Reviewer. فيها، بس ريفيور. ريفيور مراجع. ريفيور بالظبط، مراجع. مراجع محتوى. ده لذيذ جدا. بس يعني انتوا بتهتموا فعلا ايوه طبعا. لا هي مستهلك. طبعا لان انت لو تبص على انستجرام هي الفئات اللي بتستخدمه معظمها من الشباب. وزي ما احنا اتفقنا ان الشباب هم اكتر عرضه ان هم يتاثروا نفسيا لما يحصل لهم تنمر، لما يحصل لهم مشاكل مثلا هاكينج او كده. فطبعا دي بالنسبه لنا يعني برايورتي، على اولويه على مستوى الشركه حلو كلها. قوي. عندي سؤال هنا بقى، مراجع المحتوى ده هل هو بيراجع محتوى بس لو تنمر؟ بص كل حاجه، كل ما تتخيلوا هم بيراجعوه. بيجي لهم مثلا يا اما الريبورت فلو من الذكاء الاصطناعي او الاي اي، او بيجي لهم ريبورت من ناس تانية مثلا بتقول لهم مثلا لو في فيديو لايف شغال، الفيديو ده فيه حاجه غريبه مش مظبوطه والناس بدات تريبورته، ده بياخد برايورتي والمراجع ده بيبتدي ان هو يبص عليه بسرعه عشان يشوف يقفل الفيديو ما يقفلوش، ايه اللي ممكن يحصل. يبلغ مثلاً. حد مثلا ممكن؟ بالظبط طبعا. ما دي طبعاً. دي الحته بقى اللي هي الجزء الثاني اللي هو معرفش هي كانت هتتكلم فيه ولا لا، بس هي الحته اللي انت تريجرد انه انستجرام اللي جوه المكتب في حاجات كتير قوي بتحصل. في ناس 99% من الناس اللي بتستعمل التطبيق الانستجرام ما يعرفوش عنها، وهم ده اصلا ممكن يبقى واخد اكتر من نص شغلهم، اللي هي الامرجنسيز ومراجعه المحتوى. بص هي نرجع لمراجعه المحتوى in relation للحته دي بالذات. هي ما انت عندك كل حاجه، الناس بتعمل كل حاجه على السوشيال ميديا عامه. صح. يعني انت لو تبص، ما انا ممكن ابلود اي صوره، اكتب اي حاجه، ممكن مثلا اكتب انا هروح اقتل الشخص الفلاني، انا هعمل كذا. في حاجات انت فمراجعين المحتوى او الناس اللي بتشتغل في الحته دي بالذات في اي شركه من السوشيال ميديا بياخدوا بالهم، بتبقى دي برايورتي بالنسبه لهم، يعرفوا هل مثلا انا مفروض ابلغ لو انفورسمنت بسبب ان في شخص مثلا هدد انه يبلغ البوليس. بالظبط، وش لو انفورسمنت طبعا هو المراجع ده ما بيرجعش لحد جوه. لا بتبقى ليها في طبعا ليها سيستم بس وبتاع. يعني ليها سيستم. بس السايد الاكبر بقى ان هو مثلا يابلود صوره مش المفروض تبقى ابلودد. مثلا some people ممكن يشوفوها ان هي اوفنسيف، حاجات اباحيه بقى وحاجات كده ممكن طبعا جدا. اول حاجه جت يا في باشا طبعا دماغك حاجات اباحيه. ما تبطلوا بقى يا جماعه، بنتكلم على بطلوا الانتحار والحاجات الصور اللي هي الصعبه للاطفال. انا اسف يا استاذ ندى، معلش ولا يهمك. معلش. بس فهي يعني شغلانه مش سهله طبعا اكيد، بس هي ضروريه جدا، اهم حاجه طبعا. لو انا النهارده شفت مثلا انا انفولو محمد مثلا وشفت ان ده هيعمل حاجه وات ايفر هي الحاجه، بس الحاجه دي خطر او مش كويسه، انا عارفه محمد ساكن فين، او انا عارفه هو موجود مثلا في القاهره، او انا عارفه ده مين اللي معاه، يا اما هكلمه يا اما هبتدي ابلغ البوليس عندي انا في مصر. فدي حاجه من الحاجات اللي ممكن تعتبرها ان هي كويسه شويه من استخدام السوشيال ميديا، لان انا النهارده شفت حاجات هتحصل وممكن قادره ان انا اتدخل واساعدهم قبل ما تحصل. انا زمان ما كانش هيبقى عندي اكسس على ان انا اشوفهم. الناحيه تانية بقى هتلاقي الناس جوه الكومنتس مثلا لو هو لايف فعلا بتريبورت بسرعه
والريبورت ده بياخد برايورتي على طول او اولويه على طول. انت ممكن نروح تريبورتي للفيديو. وانت بتتفرجي على لايف؟ لايف طبعا وبيبقى اول اولويه بتتاخد اولويه اللايف فيديوز. فساعتها بتروح لاول ريفيور موجود اون كول وبتبص بيقولوا بص عليه ده لايف فيديو، ناس عماله بتريبورت بالذات لو ماس ريبورتنج، يعني لو 1 أو 2 فاين، بس لو انت بتتكلم 10 15 20 they reporting the same video في نفس اللحظه، ده معناه ان في حاجه غلط. فساعتها هو بيبتدي ياخد اكشن، بتبقى في بروسيس ان هو يبلغ مين المحتاج يعرف، لو بقى depending طبعا على how severe is السيتويشن بتاعنا ده او الموقف كبير قد ايه. طيب بالنسبه بقى للفيريفيكيشن او العلامه الزرقاء، في زمان كانت بس بتبقى ناس معينه، يعني مغني، ممثل، رئيس، حاجات كده. دلوقتي بقينا حاسين الموضوع انه كل من هب ودب. ايه بقى ده سؤال جميل. ده تاني اكتر سؤال بيجي لي برضو على الدي امز. بص احنا لو رجعنا شويه لاصل الفيريفيكيشن، انستغرام عملت فيريفيكيشن ليه؟ لان انت مثلا النهارده حال شخصيه بالظبط كده، مظبوط. انا مثلا انا عايزه افولو باسل، فانا بيطلع لي مثلا في ممكن يكون كذا واحد اسمه باسل الزار. طب انا اعرف منين انت الاكونت بتاعك هو الصح؟ انا لو انا جايبه مثلا شغل ليك او مثلا دور جديد او كده وعايزه اتواصل معاك على انستغرام، طب ابعت لك ازاي اعرف منين انت انهي واحد؟ فهو فعلا عشان يحمي البابليك فيجرز عامه، فكنا بندي للناس او لازلنا بندي الناس فيريفيكيشن او العلامه دي علشان خاطر اقول ان هو ده فعلا الشخص الحقيقي. حلو. بس اسمها ايه؟ علامه توثيق. التوثيق موثق. مدرس لغه عربيه. كله من الكرنك على فكره. اكملي كله من الكرنك. هم الاول 4 سنين في الكرنك دول بيبقى 6 وبعدين كنا قاعدين في الاول KG 1 KG 1 وKG 2. انت تنساش KG 1. اتفضل. مشكلة اللي حصلت ان الناس افتكرت ان دي حاجة يعني لازم ان انت تبقى عندك عشان تاخد benefits معينة او مميزات معينة، او ان انت لما تاخد مثلا تبقى verified account فانا كده الريتش بتاعي او الناس اللي بوصل لهم بالاكونت هيبقى اعلى خالص. بالظبط. هو ده الاول ميث باستنج عايزين نعمله، او اول حاجة فعلا عايزة اقولها للناس ان ما فيش حاجة نكسر الاعتقادات دي. ايه ميث باستنج؟ اقاويل ايه ميث باستنج؟ اقاويل شوف بتتقال ازاي. يعني ان احنا نوقف الاشاعات يعني لا يعني ان انت توضح حاجه، توضح يعني معلومه غلط عند الناس. قولي توضح معلومه غلط اهو اديني بقولها. ميث باستنج كله من الكرنك على فكره. دخلتينا في الجوست باسترز وحاجه فما فيش الكلام ما خدناش في الكرنك ميث باستنج دي عامه. بس لا انا كنت قاعده قدام فانا مركزه. انت اللي سمعتيها، يمكن كان صوتها المدرسه كان صوتها واطي شويه. انا بس اللي عارفاها. اول صفين شايف راحت فين بقى بسبب انها سمعت. كنت تركز شويه بس معاكي. احنا فالناس للاسف افتكرت ان ده حاجه بتديك مثلا بنفيت زياده. لا هي ما بتديلكش اي حاجه غير ان هي بس بتبين ان ده الشخص الحقيقي. انت قلت جمله كويسه، هي زمان كانت بس للممثلين او المغنيين المعروفين جدا، بس لما انستجرام كبر جدا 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 بقت كل الفئات عليه، وبقت كل الفئات فيه انواع كتيره من البابليك فيجرز، زي مثلا دكاتره. يعني مثلا انت زي ما تقول مثلا دكتور زي دكتور مجدي يعقوب مثلا طبعا. فطب ده الشخص لازم تبقى فيريفايد، لازم يبقى فيريفايد، لانه طبعا غير ان هو يعني بابليك فيجر كمان انت النهارده مش عايز حد يتكلم عن لسانه باكونت تاني ما تبقاش عارف اذا كان هو ولا مش هو. بس مين بيحط طبعا يعني دكتور مجدي يعقوب على دماغنا كلنا من فوق، بس طبعا في ناس تانية بيبقوا طالبين فيريفيكيشن على اساس ايه انستجرام بتوافق او لا. يعني كل من هب ودب، يعني لو كريم دلوقتي عايز يعمل فيريفيكيشن هيعمل ايه ده انا هسكت شويه. انا هقفل بقى على فكره انستجرام. هنا سوف اسكت قليلا. صراحه انا ما اقدرش اخش في الكومنتس. تنمر والنبي النهارده يا جماعه كومنتس بقى. بلوك بلاش والنبي اللعبه دي. ميوت خليهم يتعلموا بقى الحاجات الجديده بقى على اكونتي. لا يعني قصدي ازاي هقول لك انت محتاج تعمل ايه عشان تبقى فيريفايد. اجان احنا الموضوع كان زمان مش واضح برضو بصراحه، وكانت الناس دايما بتيجي تكلمنا تقول لنا طيب انا النهارده عندي مثلا 100,000 فولور، ازاي انا مش فيريفايد؟ هو الموضوع ما بيبقاش كده، الموضوع بيبقى على كذا حاجه. اولا انت بيزنس يعني مثلا براند معينه، شركه، ولا انت شخص؟ دي حاجه. كل بروسس بتبقى مختلفه شويه. البروسس بتاعت الاشخاص اللي هي معظم الناس بتتفرج علينا
هي ان انت بتروح الاول لازم تبقى نوتبل فيجر او شخصيه مثلا مش عامه بس شخص فعلا في المجتمع بيعمل حاجه معروفه او الناس عارفاه. تيجي بقى نبص احنا هنعرف منين ان احنا ايه شخص المقاييس notable؟ يعني؟ اول حاجه البريس او الصحافه، الارتكلز اللي كتبت عليك في الصحافه. هل في صحف مثلا بتتكلم عليك انت كشخص، مش بتتكلم على مثلا حاجه انت اشتغلت فيها، يعني مثلا مسلسل انت اشتغلت فيه وبعدين بيتكلموا عليك في وسط الارتكل؟ لا، هي لازم يكون بيتكلم عليك انت كشخص في البلد اللي انت فيها. مش شرط ان هو يبقى بلد، يعني بندور باللغه اللي هي العربي لو احنا في مصر او في العالم العربي، وبندور في البلد اللي انت فيها مثلا. تاني حاجه ان انت الناس بتدور عليك قد ايه على انستجرام عشان يلاقوك، برضو دي بتبقى حاجه من الحاجات التانية. بلس بقى كام حاجه تانيين انا يعني مش عايزه اخش في الديتيلز قوي، بس هي بتبقى اكتر على النوتابيليتي ايه. والنوتابيليتي برضو في الفتره الاخرانيه، وممكن ان انت لو قدمت النهارده واترفضت، انت بتقدم من الاب سهله جدا وبتحط فيها البريس ارتكلز بتاعتك كلها، وتقدر كمان تحط اسمك بالعربي او اسمك لو انت اللي بيقدم بيبعت اثباتات. بس انا جالي العلامه دي من قبل كل الكلام ده، ما كانش فيه البروسيس دي. دلوقتي بقت اسهل، عشان كده بقولك احنا حتى وضحنا ساعتها انت محتاج ايه. اكتب عنك مقاله حبيبي. والله ده انا كتب عليا كميه مقالات الفتره ده، انا جاي. لا علامتين انا مستنياك زرقاء وحمراء جنبها. لا، ما قالت لك ما يكتبش ان انت عملت يعني انت مكتوب عنك ان انت دلوقتي بتعمل بودكاسترز مش عارف ايه. لا، هي بتتكلم انه يتكتب مقاله عن شخصك، مش عن العمل اللي بتاع، صح؟ بس لو طبعا ايوه، بس لو انت انا هكتب عنك المقاله دي. طب والنبي يا جماعه كل واحد يكتب على اي حاجه يا جماعه. هي مقاله ايه يعني عن حياتك؟ هتبقى 4 كلمات. كريم ريحان بجد جميل. السلام. بس العلامه الزرقاء لو سمحتم ابوس ايديك. انستغرام. هبقى اول واحد خدت العلامه الزرقاء في اسبوعين 3 والله تبقى خطيره. على حسب بقى انت في بلد ايه تكتبها ازاي. غالبا ده عراقي. مش شرط، لا ممكن بالعربي تكتب بالطريقتين. شوكو ماكو. بس فالموضوع يعني انت لو قدمت النهارده وما تقبلتش ما تزعلش، ممكن ان انت تقدم. ايه ده، انا هبعت لك انت اقعد اقدم. ما احنا قلنا بقى بلاش خلاص مش تكلمونيش انا. هتقدم كمان 3 شهور. هو اصلا اكونته لسه برايفت، عمال اقول له حبيبي احنا بنعمل بودكاسترز دلوقتي وكل الناس عمالين يتفرجوا بتاعه ومش عارف ايه، ولازم يحصل انتر اكشن بينك وبين الناس. على فكره هي دي من ضمن الحاجات اللي لازم لازم اكونته برايفت يا لازم... حبيبي افتح وبعدين تخش. انا بقى انا صاحبه عشان صديقه، فانا عندي الاكونت بشوف مفيش حاجه جوه. هيتفتح على ايه ومحسس انه هيفتح على الناس هتفتح عليه وبياخد دش مثلا. انا مش حبيبي افتح يا بابا. اعمل اكونت تاني اسمه كريم ريحان اوريجينال. بس على فكره هو انت لازم تبقى بابليك اكونت عشان تعمل فيريفيكيشن. ده مبدئيا. ده مبدئيا فتح كلام ده برضو انا عشان كده ما كنتش عايز العالم الزرق. انا يعني بصراحه اقول لك على حاجه، خلي انت اخويا يالا، انت اخويا يالا جدع. لذيذ قوي الحلقه دي. حد عنده اسئله يا جماعه عن انستجرام؟ ازاي اجيب فولورز؟ ايه ده بقى استنى، في اي واحد داخل جديد فتح الاكونت بقى بابليك كريم official واجمع فولورز ازاي؟ في حاجات اعمل لك تاج في صوره ستوري يا ولا. طب بجد في طرق جديده لو واحد لسه داخل جديد على انستجرام، زي مثلا حاجات الريلز بقى والحاجات الجديده اللي طالعه، هل دي حاجات بتساعد الناس فعلا انها تشتري فولورز كمان ينفع؟ لا لو سمحت بلاش. طب ما تجيبي لي 100 كده ميت باستنج. احنا قلنا جايين نعمل ميت باستنج. بقوا يقفشوا عامه. ابعت لكم في ظرف كده جواب فيه انستجرام بقوا يقفشوا الفيك فولورز والحاجات دي بيحصل اصلا كلين اب كل كام اسبوع، وبنشيل كل البوتس او الفولورز اللي هم. وبتعرفوهم ازاي البوتس دي اللي هي الفيك اكونتس؟ بالظبط. اوكي. الاكونتس المزيفه. هل ده مثلا لما حد فجأة بيجي له فولورز بسرعة مثلا؟ طبعاً. حاجات كده دي بتبقى فلاجد، يعني بتبقى مثلا لو حد فجأة مثلا كان عنده 10,000 فجأة بقى 100,000 في اسبوع، دي في حاجة حصلت. طب لما تتخضيش بقى لما انا يجي لي 100,000. بس لو كريم ريحان ممكن، لان هو محبوب ما شاء الله. هو بقى كريم ريحان دوت اوفيشال ده اكيد ده هو محبوب في العمارة دي بس، والعمارة دي مفيش غير شقتين هم اللي ساكنين الحقيقة. يلا الحمد لله. لما تلاقيه عيري فجأة من 13 ل 16 يا جماعة ما تتخضوش، ما تقفلوش الاكونت. راح 25 فولور بقى، احنا كده عرفنا ان في لا كريم خربانه. نزلت ايه بقى؟ البودكاست مكسر الدنيا. لا ازاي تكتر فولورز؟ بس ما فيش برضو طريقه واحده.
لازم تعرف ان يعني انت اول ما تبتدي اكاونت واي ثينك باسل انت جربت التجربه دي يمكن من زمان شويه، ان انت اول ما فتحت اكاونت it takes a lot of work عشان تبني الفولوور بيس بتاعتك. بس اول حاجه اقول لك عليها be patient، خليك صبور جدا لان الموضوع مش سهل، ما بيجيش بسرعه. وخليك consistent، خليك ان انت فعلا دايما consistent، بمعنى انك انت تنزل صوره. حته الكونسيستنت دي انك تفضل مواظب دي انا عارفها، بس دي اول شكوى بقى. مش من العدل. يعني هو انت بيقول لك ايه، لو كل يوم، لو في الاسبوع مثلا هتنزل 3 صور و2 ريلز، الاسبوع اللي بعده تنزل 3 صور و2 ريلز، واللي بعده تنزل فاهم قصدي؟ ده حقيقي ولا ده؟ ما هي على لسه حسب قايله لك انت consistency بس لازم كونسيستنسي نفس الحاجه بالظبط، ولا لا، كونسيستنسي يعني ان انا على طول ببوست مثلا؟ انه لا خليني اوضح حاجه هنا باسل. انت الاكونت بتاعك غير الاكونت بتاع كريم غير الاكونت بتاعي. ايه ده بس يا جماعه؟ على فكره ما مش هننزل الحلقه دي، مش مفيش حلقه تنمر. انت الاكونت بتاعك. بس خليني اوضح لك ازاي. النهارده مثلا باسل بيستخدمه لان هو مثلا عنده الكارير بتاعه. بعد الحلقه دي طب براحتك. انا نبهتك اللي هنقفشك يلا. ده انا بعرف. وهبعت لك الصوره بتاعت الجورنال والله بعدها، وعادي مفيش حاجه. انا عايزك تجرب. جرب اعمل كده. ده هي الكيس دي الوحيده اللي ندى هتدخل شخصيا، يعني هي مش هتعمل لك العلامه الزرقاء، بس هي اللي هتقفشك. فين زرار الديليت؟ انا النهارده هعمل اكونت ماما، هنعمل اكونت انستجرام وهتعملي لي فولو. انا هوريكم. ماما؟ امي اول فولور. ست الكل. ازي حضرتك؟ انا بهزر على فكره مع ابنك، انا بحبه جدا، احنا اصحاب بس بنهزر يعني، بقعد اغلس عليه. فدلوقتي ايه تاني هبقى لازم كل شويه اقعد احط؟ هقول لك ليه بس different. اول حاجه علشان انت غرضك ايه من الاكونت. ما هو انت النهارده عايز تفتحه عشان خاطر الناس تعرف ان انت الفاوندر بتاع بودكاسترز مثلا، فانت عايزهم they follow you فيشوفوا حياتك بقى من ناحيه تانية different point of view، ولا عايز ان انت يجيلك شغل من عليه مثلا، ولا عايز ان انت الناس تعرفك انت مثلا بزنس فعايز الناس تشتري منك. ما هي دي فحسب الهدف اللي انا عايز اوصله في الاخر. ايه الجول بتاعك، ايه الهدف بتاعك من انستجرام. ساعتها بقى نبتدي نتكلم في الحته بتاعت التشكيل. بقول لك صح وغلط حته ان انت تنزل قد ايه، بس مش شرط ان اللي ينفع معاك ينفع مع كريم ينفع معايا. consistency مش شرط ان هي تنزل كتير، ان انت بس تنزل to make sure ان انت فعلا بتنزل كل وقت معين، كل فتره معينه، وان انت تفكر تبتدي يمكن تاخد خطوه لورا شويه وتفكر انا عايز ايه من الاكونت بتاعي، والنهارده التون اوف فويس بتاعتي هتبقى عامله ازاي، نبره الفويس بتاعتي هتبقى عامله ازاي على انستجرام بتاعي. هل انا هتبقى بيرسونال قوي فحوري عيلتي وحوري حياتي الشخصيه، ولا هيبقى بس عباره عن انا هحط مثلا لقطات من بودكاسترز وهو انا عايزه بس يبقى عن الكارير بتاعي كبريزنتر. فاهم قصدي ايه؟ وعلى اساسه تبتدي تتحرك. بعدين ابتدي بقى، اول نصيحه بنقول نوع في نوع الكونتنت، ان انت مثلا تبتدي اول حاجه تعمل بوستس صور، بعدين تستخدم الستوريز، بعدين تستخدم الريلز، لان احنا لاقيين ان الاقبال عامه على الشورت فورم فيديوز اللي هي بتسمى الحاجات القصيره بالظبط، الفيديوز، مقاطع الفيديوز القصيره هي دلوقتي اكتر حاجه الناس حباها واكتر حاجه الناس مهتمه بيها. فلو انت مثلا، احنا شايفين ان ده حاليا الترند اللي ماشي فيه الانستجرام وكل السوشيال ميديا، فانت ابتدي نزل بقى الريلز على برضو على حسب انت عايز الجول بتاعك يبقى ايه. بس ففعلا الريلز دلوقتي بقت حاجه مهمه في انستجرام. طبعا وده جان احنا خدنا السيجنالز بتاعتنا دي او عرفنا الموضوع ده من الكوميونتي بتاعنا. انت لو تفتكروا من 10 سنين او 11 سنه انستجرام لما بدأ كان ايه؟ كان صور، كانت الصور المربعه دي وكنت بتسكرول وكان كرونولوجيكال فيد او الفيد اللي هو منظم مين ده؟ هو ده بقى، ده كلام بقى ناس قديمه في السوشيال ميديا كده. عايش هسألها سؤال كده بيني وبينها عشان بس ننهي الحلقه على اقفل السماعه يعني ولا يعني او خش نام شويه. اهم حاجه بقى اللي الناس عايزه تفهمها، بس انا مش عارف بالعربي اسمها ايه، ودي اللي هننهي عليها الكراش كورس اللي احنا فيه ده، الالجوريزم. يعني ايه الجوريزم بالعربي؟ بتهيألي هي العربي بتهيألي برضو يعني خوارزميات زي محمود الخوارزمي. بس اسأل السؤال من الأول تاني بقى لا عادي أنا بسأل على الالجوريزم بتاع انستجرام أو الخوارزميات بتاعت انستجرام دي شغالة ازاي، لأن محدش فاهم، وفي ناس
بتقول ان الصور غير الريلز غير الفيديوز غير الستوريز، وكل حاجه ليها الجوريزم مختلف. 100% 100% ده صح. النهارده مفيش شكل واحد للالجوريثم موجود على انستجرام، هو على حسب انت. انستجرام فيه كذا سيرفيس. اول حاجه الصفحه بتاعتي اللي هي الفيد بتاعي، وده اللي بيبقى فيه الناس اللي انا اي فولو، مظبوط. فده ليه الجوريثم معين بيتحدد ازاي، بيتحدد على حسب انا بانتراكت قد ايه مع الشخص. ببعت لك مسج، بتبعتي لي مسج، مش عارف مدى قربنا بتطلع صوره في الاول، اول حاجه بالظبط، او في اول كام صوره او ان مثلا بوست معين ممكن ما يبقاش او ممكن يبقى بوست معين ممكن ما يبقاش حد انا بانتراكت معاه قوي، بس مثلا يطلع يبقى بيلاقي مثلا ان الانستجرام بيلاقي ان الانتراكشن على البوست ده عالي جدا، فيبتدي يحطوا لك في الاول يعرف ان هو حاجه مهمه. يعني مثلا ساعات كتير انت يفولو مثلا سيلبرتيز، صح، تلاقي ان انت ما بتطلعش، هو عامل لي فولو مثلا. بس في العادي انت مش بتشوف انت مش بشوف مثلا البوستس بتاعت باسل عندي مثلا، بس لما يبقى في بوست خد فعاليات وانتراكشن اكتر من العادي بيبتدي يطلعه لي في الاول عشان يعرف ان ده حاجه اكيد مهمه. ده الفيد. الستوريز عندي على حسب انا بتفرج على دايما مين الستوريز بتاعت مين، شبه شويه الفيد اللي هي دايما بيبين لي اقرب الناس ليا مبدئيا. لو مثلا اخويا، صحابي، الناس دي هتلاقيهم دايما في الاول، وهتلاقيهم هم دول الناس اللي انا دايما بتفرج عليهم. اكسبلور بقى ما انا بقول عايز اقول لك يعني انستجرام ده اخويا، يلا انستجرام يعني حاسس مين قريب من مين ومين بعيد من مين، فبيحط لك على اساسه الترتيبات بالظبط. بس لما تيجي بقى الاكسبلور وريلز، انت عايز حاجه جديده، بس بتبقى عندك ايه اهتماماتك بقى. مثلا كايت سيرفينج، زهقت من اصحابك بقى خلاص انت رايح على الاكسبلور تشوف بجد. طبعا على حسب بقى ايه برضو اجان بيعرف منين. انا اللي انا بحكيه على فكره، بس عشان اوضح، انا بحكي very simplified، يعني حاجه مبسطه جدا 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 من حاجه معقده جدا جدا. يعني فهي طبعا مش دي بس الطريقه الوحيده اللي بيتعمل بيها، بس دي حاجه من الحاجات اللي تقدر توضح لكم ليه كل الجوريثم different. اكسبلور بقى بيبتدي يوريني انا مهتمه بايه. مثلا انا الاكسبلور عندي كله باستا، بعشق الباستا، ريسبيز، فافضل بقى مكرونه بس من هواياتك المفضله هو لو مش انستجرام باستا على طول. تمام. انت مثلا ممكن يكون كايت سيرفينج او مثلا حاجات هوليوود او تمثيل. كريم مثلا ممكن يكون حاجه تانية، تكنولوجي مثلا ممكن. فانت بتشوف في الاكسبلور الحاجات اللي انت بتانتراكت معاها اكتر، وكل ما تلايك البيكتشرز دي او تكومنت عليها او تشوفها بيبتدي ان هو يروح مطلع لك حاجات زياده شبهها في الاكسبلور. اوكي. وريلز نفس الحاجه، بس ريلز متنوع اكتر لانه بيوريك بقى هو اكتر اتس انترتيننج، يعني ان انا عايزه اتفرج فانا عايزه ابقى انترتيند، فيوريك الحاجات الترندنج، يوريك مثلا حاجات معينه، وكل ما يشوفك بتتفرج على حاجه اطول او بتعيدها او بتشير الحاجه دي مع حد تاني، يبتدي يعرف ان انت عجبك التايب اوف فيديو ده، فيبتدي يوريك منه اكتر. يعني لو واحد متجوز وهو ورا مراته بيقعد يتفرج على صور بنات ومودلز وكده، وبعدين يجي بقى مراته قاعده جنبه ويخش على اكسبلور، مراته هتعرف ان هو بيعمل كده من وراه. خش على الاكسبلور. انا مش عارفه انتوا مصممين ليه تزعلوا المراتات مني برضو. لا اصل هو متجوز، لا يعني يمكن يحصل في الامور عشان كده ما كنتش بنزل السوشيال ميديا والله، عشان تعرف ان انا راجل برنس اهو انا قاعد اهو لكل راجل متزوج. وده حقيقي السوشيال ميديا خطره وبتعمل مشاكل على حسب البني ادم بيستعملها ازاي طبعا. بس دايما الحاجه اللي دايما بنقولها ان يا جماعه السوشيال ميديا من ناحيه ديب شويه ماسكه مرايه للسوشيال لايف اللي احنا فيها النهارده. فهي زمان مثلا كان دايما يقولوا لي، مش دايما، لا بس خليني اقول لك على حاجه. زمان كانت الناس تقول مثلا ما كانش بيحصل الكلام ده زمان، ما كانش بيحصل الكلام ده، ما كانش بيحصل التنمر. انت ما كنتش تعرف، كان موجود بس اولا احنا مثلا بالنسبه لنا، احنا بتكلم من وجهه نظر شخصيه بحته، احنا ما كناش نعرف ان ده اسمه تنمر كتنمر. يعني كان حد بيجي يغلس عليك في المدرسه وانت صغير، هو له اسم تنمر ايه؟ تنمر الكتروني. مظبوط، ده المزداد ده. بس هو موجود. بس لما السوشيال ميديا طلعت عامه او الانترنت ابتدت عامه، فبدأ يظهر الحاجات اللي موجودة في المجتمع
اللي انت ما كنتش شايفها قبل كده او مش عارف تدينا مسمى. فدي من ناحيه. الناحيه التانية ان انت برضو فكر في كل الحاجات الكويسه اللي حصلت من ساعه السوشيال ميديا ما جت. يعني انت ازاي مثلا دلوقتي قدرتوا ان انتوا تبتدوا بودكاست زي ده انتوا ما كنتوش تقدروا تبتدوا طبعاً. مثلا من طبعاً. 10 سنين طبعاً. او ان انت مثلا يا كريم تكونكت مع فانز ليك مثلا في بلد تانية حبايبي او باسل احنا يجيلك نحن قادمون. او باسل انت يجيلك مثلا رولز معينه بسبب السوشيال ميديا بتاعتك. ده حقيقي. فهي برضو فكر كل حاجه ليها الحلو والوحش بس it depends على انت بتستخدمها ازاي و depends انت عايز تشوفها ازاي. عندك اي حاجه عايزه تقوليها للناس اللي عندها انستجرام ويستعملوا انستجرام؟ لا عايزه بس اقول لهم تاني لهم بفكرهم ان هم ياخدوا بفكركم. بالهم. فكركم ان انتوا تاخدوا بالكم من السكيورتي دي مهمه جدا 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 بصراحه اهم من اي حاجه لان يعني سهله انك انت تقدر تتحكم فيها. روح على سكيورتي تشيك اب النهارده اعمل كل حاجه دخل الايميل الصح اقفل الاكونت صح غير الباسورد لو كومبرومايزد دي اهم حاجه. وريبورت تو كونتنت لو انتوا لقيتوا حد شخص او محتوى معين مش المفروض يبقى على انستغرام اعملوا ريبورتنج. واخر حاجه have fun enjoy انستغرام شوفوا ايه الحاجات اللي بتحبوها follow it and enjoy it. استعملوه بمسؤوليه. yes وفولو كريم بمسؤولية. ريحان دوت اوفيشال لما تفتح بس official. الاكونت بتاعك انت. طيب انا قبل ما انهي الحلقه الحقيقه عايز اقول لك ميرسي قوي انتوا thank you for having me. على انت الوحيده والله العظيم الوحيده وحياة ربنا اخلاق. المسج دي طبعا مسج انتوا فتحتوه ولا لا؟ هنفتحها قدامك قدام الكاميرا قدام كل الناس قدام العالم قدام الكوكب قدام كله ال 1 بليون كله يفتح لايف عشان انت اول واحده جاست تجيلنا. دي كرافته ولا يا بنت اللذينه. يا ايه ده؟ ايوه انا كنت اكسايتد جدا على فكره اول ما جيت قعدت اقول لكم ما افتحوها افتحوها. انا قلت دلها ايه ده؟ ايه اللذاذه دي؟ يا جماعه قلت لكم لازم لا، دي نماركت خطيرة. دي حلوة قوي. كريم قال اخر واحده ماشي بس الحته الست اللي فيها الاو سي دي عندك او سي دي؟ واحدة. لا بجد ثانك يو سو حلوه قوي. لا خطيره انا قلت ده حلوه جدا. لازم نمارك الداي وانا مبسوطه جدا ان احنا هنا واحنا كانستجرام مبسوطين جدا ان احنا معاكم. احرجتينا والله العظيم. لا والله خالص. انا مخضوض اصلا شويه. ارجو ان كل الجاستس اللي بتجيلنا من هنا ورايح اظن واضح جدا يا جماعه ان هو ده الصح وهو ده الاتيكيت وهو ده احنا مستقبلينكم في استوديو جميل وبنتكلم عن حاجات انتوا بتحبوا تعملوها. كب كيكاي ما تحطوش عليها البودكاستس بس كب كيكاي. لا حطوا عليها البودكاست زي في ايه. انا بقى كنت جايه خايفه تكونوا غيرتوا اللوجو في سيزون 2. ايه ده؟ تخيل اللي هو البومباستكس. شغاله جدا البومباستكس. ندى ميرسي بجد على كاب كيكس وميرسي على وجودك وانستجرام وبودكاسترز ان شاء الله يعملوا حاجه مع بعض سوا في يوم من الايام ما اعرفش امتى. وان شاء الله كريم يفتح الاكونت بتاعه اول حاجه هستناها. وانتي رافعه راس مصر ورافعه راس السيدات المصريات ورول موديل لكل البنات الصغيرين اللي ممكن يكبروا ويشتغلوا ويشربوا قهوه. يشربوا قهوه. ميرسي يا استاذ كريم. Thank you for having me. ميرسي انا نورتينا. Thank you so much. ناكل بقى الكب كيكس. ده انا على فكره هتصور بالكب كيك دي وهنزلها بوست. طيب دلوقتي في حاجه جميله قوي بنعملها. دي تي شيرت عليها اللوجو بتاع بودكاسترز. وبعد اذن معليكي احنا هنعمل زي مسابقه على السوشيال ميديا مش على السوشيال ميديا على انستجرام. ايوه المهم هنعمل حاجه لذيذه كده ان فيها انتراكشن وكده هتمضي لنا عليها. يلا. وهنسال سؤال في الحلقه ملوش اجابه عن التنمر بقى عن اكتر لو جبت 100,000 فولور هنديها لحد ما اعرفش على مين. كريم ريحان دوت اوفيشال. ايه قلت ايه والله او لو كتبوا عنك انا عايز اشجع الناس وخلاص. قلت ايه انا ما فهمتش. او لو كتبوا عنك لو سمحتوا يا جماعه ادوني عايز 100,000 فولور. لو هو 100,000 فولورز هيدوني. ميرسي قوي يا فندم. بالديت امسكيها بقى كده عشان هنا